من ذاك الوقت ينعاد نفس الفعل يومية، من ذاك الوقت ينعاد نفس الفعل يومية، من مسلم لحد اليوم لل1700، من ذاك الوقت ينعاد نفس الفعل يومية، من مسلم لحد اليوم لل1700. القاتل نفسه بس يجوز تتغير معانيه، ما تفرق من القاتل ما دام أعرف النية، سواء سيف أبو سفيان أو فكر بن تيمية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقفتي الثانية ما قبل وقفتي الأخيرة هي لمن نعيش تحت ظل اسمه، سيدي ومولاي علي بن أبي طالب سلام الله عليه، الضاربة وطايح تحت جدمك أكيد هذا معذور إن بغض وإن ما بغض. الضاربة وطايح تحت جدمك أكيد هذا معذور إن بغض وإن ما بغض. قطعة أنفاس أصابع ذو الفقار، أنت عالي وهو جانب منخفض، ايش تعتقد مولاي شي يسولف عليك لو تركته من تحت سيفك نهض؟ الضاربة وطايح تحت جدمك أكيد هذا معذور إن بغض وإن ما بغض. قطعة أنفاس أصابع ذو الفقار، أنت عالي وهو جانب منخفض، ايش تعتقد مولاي شي يسولف عليك لو تركته من تحت سيفك نهض؟ ما يأثر بي لا والله محال، انت حبك عن ظهر قلبي انحفظ، انا احبك وانت عز حتى من ابوي، انا احبك وانت عز حتى من ابوي، بعتمة الذر عايش وحبك ومض، العشق مر بي ظرف ما عنده شوق، ومن هواك الساكن بروح اقترض. انا شارط عن نفس الا انت بي، انا شارط عن نفس، انا شارط عن نفس الا انت بيه، وكون اموت بحبك من المفترض، هيك اموت وحبك اسباب الوفاة. هاي والله يا علي يريد لها حظ، من تجي تخلصني من منكر بديك، من تجي تخلصني من منكر بديك، قابل يقول لك علي شلك غرض، حبك اثمر من زرعته بروحي روحه. انا شارط عن نفس الا انت بيه، وكون اموت بحبك من المفترض، هيك اموت وحبك اسباب الوفاة. هاي والله يا علي يريد لها حظ، من تجي تخلصني من منكر بديك، قابل يقول لك علي شلك غرض، حبك اثمر من زرعته بروحي روحه، وبي ترهيت على دقات النبض، روحي من الضجة بخرها بهواك، تصفن والقى الصراع اللي بيها فض، اجمع انجازاتك القاهن حياة، القى شمسك خلت الليل التعظ، انت يا ثورة ندى اللي يقراك اكيد يلمحيد الهمشك لما انقبض، ما فهمت اسرار عطر احساس ديك، ما فهمت اسرار عطر احساس ديك، جفن الايتام على ريحتهن غمض، وما طردت تلقى الطين ولقاك راكع ومن ايدك الخاتم نهض، ايش ما يطفونك جمر خادم سيدنا خادم. ما فهمت اسرار عطر احساس ديك، جفن الايتام على ريحتهن غمض، وما طردت تلقى لك الطين ولقاك. راكع ومن ايدك الخاتم نهض. اش ما يطفونك جمر تبزغ نهار، اش ما يخنقون اسمك الموت اعترض. الحسبوا بالقوة يتحاصر ضواك، قبال عين سباعهم سيفك عرض. اشتركوا بنفس النتيجة القاتلوك، من ضربتك بالنزال الكل ركض. وراح لك فدوة ابن ود وقصة صار، عود جاك مصمم وعود انتفض. ومرحبا اتوقعك ما لحته، لا يجوز شافك جاي وضغطه انخفض. يا امل روحي اللي لقيت احلامي بي، راح لك فدوة ابن ود وقصة صار، عود جاك مصمم وعود انتفض. ومرحبا اتوقعك ما لحته، لا يجوز شافك جاي وضغطه انخفض. يا امل روحي اللي لقيت احلامي بي، يا العقد حبك على ارواح عرض. قلبه وقع لك عهد لا رجع فيه، لا رجع فيه. وردت اشوفه يوقع لغيرك رفض. كان برايهم راياتنا تطيح، ونهار الغيرة يطلع طافي ضيه. كان برايهم راياتنا تطيح، ونهار الغيرة يطلع طافي ضيه. ما يدرون سرفنا الشواجير وتحركنا بأتم الجاهزية. خضر جيش من بيبان البيوت وصبغناها الشوارع عسكرية. هجوم امرلي موجودة الشمس بيه، وطتنا بضواها الأولوية. من شافتنا صاحت للقمر روح روح، راح ابقى ويا ولد المرجعية. نقشنا وجوهنا بجرف الصخر، خاف بعد يومين واحد عدنية. ركضنا على الرصاص الجاي حفاي، نقشنا وجوهنا بجرف النصر، خاف بعد يومين واحد عدنية. ركضنا على الرصاص الجاي حفاي، وتنافسنا على صواب المنية. نقل لنا ما مصوب حتى نرضيه، اصبر بلكة تتحصل شظية. ركضنا على الرصاص الجاي حفاي، وتنافسنا على صواب المنية. نقل لنا ما مصوب حتى نرضيه، اصبر بلكة تتحصل شظية. تيه بينا ملش الموت من شاف جندي من الحشد كاول لمية. تيه بينا ملش الموت من شاف جندي من الحشد كاول لمية. سأل قال إن هذا الجندي عباس اشتبه حسباله هاي الغاضرية. ودينا اللي يفك عيونه ويفوت يترامى وكتب بيت ابو ذيه. ودينا البذانة تشيله جيتار ولقى بجو المعارك شاعرية. ودينا الطلع من يمها عريس لا دمع ولا عرضت لهية. بيد السمرة من جرح حبل الإطلاق. ودينا الطلع من يمها عريس لا دمع ولا عرضت لهية. بيد السمرة من جرح حبل الإطلاق شمت حنة ايد المدفعية. عراق وما تفرزن دير تمنين، طلع من بيتهم ناس الهوية. على وجهه ملامح جور الايام، بس ما بي ملامح طائفية. ما يوقع مثل قصة سليمان، اذا يوقع تلزم البندقية. ايش لقى نيوتن من التفاحة للطيح؟ ايش لقى نيوتن من التفاحة للطيح؟ ايش لقى نيوتن من التفاحة للطيح؟ قحط تفاحته طاحت قضية. من اشوف الحشد وقت الفزعة من راح لاخوته يعيد فهم الجاذبية.